كم ساعة حقه في عندك؟ داخل مطروح قربت واحد علينا. مطروحة. حكتك بعت يا. ايوه. لا بشك واير هم كذا. وما يضغط على باب. حياتك. فك بيدك ليفتك. تحت تحت. أوريك كم ساعة خالد أنا. خالد أوريك كم ساعة خالك. حصاصة جنب عليها. ها؟ خلاص املغ ما انتهى يعني العد مفعول. هذا على واحد هذا ابعد املغ. كيف صورنا صورنا فكسك الغم. خلاص العد مفعول يستمر الحين. ها؟ العد مفعول. ترى كيف عرفنا؟ لا لا انا واضح. خلاص بعدين صوروا قنابل. خلاص خلاص قول لك. أركز. ها؟ بزم ساعة بزم خربه. افتحها افتحها. تعمل افتح ليه؟ افتحها يلعبوا بنقوها. هاي ساعة. يا خلوهم يقاومها. خله خله مش مش بزم مسم. صور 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 ساك بلا صور. خلاص افتح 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 افتح. خلاص انتهى مفعول يا محمد سالم. عندهم ساعة ما هذا ساعة ما الا ترى مصار تحت بارد في المدرسة وكذا قلت طخ ولا خلاص. وتفجر ترى اكلها كله صبت ديناميت. خلاص دحين يعني انتهى. قنبلة على لا تبزوا لا تبزوا خلينا حالنا. هنا هنا في واحد. عريف عري واحد انا كم قاعد. خلينا خلوا قنبلة مشان يقول مليان يلا حطوا خليه. ها اذا منطقة كلها لقوا فردي، انا اقول لكم الصراحة اذا كلها فردي تلقى منو هيثم. يلا. انا ببعد المغربة. لا تبعد شيء، انا كنت على بالي فيه. تحت قنبلة تطرح فوق توديك في سبيل. لا لا خلوها للمقاومة. تحت قنابل. كيف اللغم؟